أيتها المسلمات، أيتها المؤمنات القانتات، اعلمن أنه لا سعادة إلا بتقوى الله، ولا راحة إلا في طاعة الله. فاتقين الله في أداء الفرائض والواجبات، وفي حفظ الحقوق والقيام بالمسؤوليات. فاتقين الله في نفوسكن، وفي بيوتكن، وفي أولادكن، وفي أزواجكن. فالمرأة راعية في بيت بعلها وولده، وهي مسؤولة عن رعيتها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة خمسها، وصامت شهرها، وحفظت فرجها، وأطاعت زوجها، قيل لها ادخل الجنة من أي أبواب الجنة شئت. رواه أحمد.